يعني ازاي تتمنى ان ترزق بزوجه صالحه وتعيش قصه حب وتتعرف عليها وتتعرف عليك وشخصيتك وشخصيتها وتتكلموا مع بعض ليل نهار؟ طب ازاي تبقى زوجه صالحه؟ طب ازاي ده ينفع؟ مع الغالب يعني في وقتنا الحالي ده ينفع. طب ده حلال؟ مش عارف. طب ازاي تدرس شخصيتها؟ ولو تدرس شخصيتك ولو لقيتوا نفسكم غير متفقين مع بعض ممكن ما تكملوش عادي، وشخص يبقى الضحيه والتاني يبقى مبسوط ان ده حصل. طب ازاي تبقى اصلا زوجه صالحه وهي بتتكلم معاك طول الليل، ولما تدخل عليها امها او ابوها يعني تخبي التليفون، لو حد منهم عرف ممكن التليفون ده يتكسر وتتحبس في البيت وتتعاقب؟ طب ده اسمه ايه؟ هو حريه شخصيه دي ولا سوء تربيه ولا عيب ولا حرام؟ اذا كان اللي بيحصل ده من وراء كل الناس وخصوصا الابوين، وهي دي الطريقه الصحيحه اللي ممكن توصل بيها لما تريد، سواء كان ده غلط ولا صح، هتكمل ولا لا؟ ويعني ايه لما تبوظ، يعني تبوظ منك علاقه تدخل في الثانيه والثانيه تجيب الثالثه وغيره وغيره؟ مش يأس ولا فشل ولا عدم نجاح ولا تجربه، ده اسمه ايه؟ مش فاهم بصراحه. في ناس بيسموها لعب ببنات الناس، وفي ناس يقول لك ده بيتسلى، وفي ناس بيسميها حاجات تانية على حسب نيته. شوف انت بقى، انت ونيتك بتتسلى ولا بتجرب ولا عايز ايه يعني؟ ولا عايز حاجه معينه ولا عايز ايه بالظبط يعني؟ فهل ده من منظورك انت حلال ولا حرام ولا عيب ولا غلط ولا تجارب فاشله ولا لسه نصيبك ما جاش ولا اختيار خاطئ منك ولا حب من طرف واحد ولا ايه بالظبط؟ طب ازاي بعد كل ده يبقى في حاجه اسمها اصلا حب؟ وايه الطريقه الصحيحه اللي ممكن تتوصل بيها الى الزوجه الصالحه من غير ما يكون في ده كله؟ من غير مصلحه، من غير تضحيه، من غير جرح، من غير تجارب فاشله، من غير ما يكون في وقت طويل، من غير ما يكون في حرام، من غير ما يعني ما يكون في معتقدات خاطئه، من غير ما يكون فيه عيب ولا حرام ولا غيره. من الاخر، ازاي تعيش قصه حب على مراد الله وبما يرضي الله، وازاي تكون هي دي فعلا الزوجه الصالحه اللي اختارها قلبك وراضي عنها ربك بدون لخبطه وعك وطول مسافات، وازاي تكون اصلا عندك ثقه تامه فيما بعد. لغايه كده وفي النهايه، اللهم ارزقنا الزوجه الصالحه التي تربي لنا ابناء صالحين يبرونا ونحن احياء ويدعون لنا بعد ان نموت.